السلام عليكم، معكم سوريا ديزاينر. اليوم جيت لكم فيديو جديد على القناة ودرس جديد. والدرس ديال اليوم غادي نهضروا على الديكغادي. اول حاجه غناخدو هاد الفورم ونعطيوها النوار. فوالا، الطريقه الاولى ملي كتبغيو تجبدوا الديكغادي كتمشيو لهاد اوتيل ديكغادي دو كولور. اون فوا كتسيليكسيوني عليها اون فوا كتسيليكسيوني هنايا، ملي كتسيليكسيوني غير كليك وحده كتعطيكم الديكغادي. هذه الطريقه الاولى. الطريقه الثانيه تقدروا تجبدوها من هنايا، كتكليكيو على هاد الديكغادي هي اوتوماتيكمون كتجبد لكم هذه ديال الديكغادي وكتعطي الديكغادي في الفورم. والطريقه الثالثه الا ما كانتش عندكم هنايا، ما لقيتوهاش هنايا، كتجبدوها من هنا فونيتر ديكغادي دو كولور، ولا كديروا كونترول F9. فوالا، ها هي كيف شفتوا معايا. ملي كتجبد لكم هذه كديروا كليك هنا اوتوماتيكمون كيعطي الديكغادي في لا فورم. هنا كيف كتشوفوا معايا لو باسيتي هنايا ما كتبان لكم، ما بيناش لومبلاسمون ديالو، ما بيناش حتى كتسيليكسيوني على لا بار دو ديغرادي عاد كتطلع لينا هاد لو باسيتي اون بلاسمون. غادي نشرحوها. هنا ملي كدير سيليكسيون كتحط هنايا السهم، كيبان لكم هذاك السهم ولات حداه بلوس، يعني تقدروا تزيدوا دوك لي بار دو ديغرادي، يعني تقدروا تزيدوا وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، على حسب الديغرادي نتوما اللي باغي تعطيو. هنا كيف كتشوفوا معايا ملي كنديروا دوبل كليك كتخرج لينا هذه ديال لي كولور. تقدر تشونجي لا كولور من هنايا عاوتاني نفس الطريقه هذه، كدير دوبل كليك دوبل كليك. كاينه هاد الطريقه وكاينه طريقه اخرى، يعني تقدر تاخذوا من هنايا لا كولور اللي بغيتو وكتجليسيو بحال هكايا وكيتحط لكم لا كولور واوتوماتيكمون كيطلع هنايا. ولا بغيتو تسيبريمو هاد لي بار دو ديغرادي كتسيليكسيونيو دائما وكديروا سيبريمي سوبريمي سوبريمي. فوالا، وهذه كتبقاو تحكموا فيها بحال هكايا، يعني كتحكموا فيها تجيبوها هنا هنا. وعندكم هاد العلامه الصغيره هذه كتكون الوسط ما بين هاد لا بار دو ديغرادي وهذه، هاي حتى هي كتحكموا فيها، يعني اللون، الدرجه ديال اللون، يعني بغيتوه مغلوق بغيتوه مفتوح، يعني كتبقاو تحكموا فيها كيف ما بغيتو. هنا بالنسبه لوباسيتي مثلا غناخذوا هذه، ضروري تسيليكسيونيو على هنا. ملي نتوما كتشوفوا معايا اون فوا كنشونجي هذه كتحرك ليا هذه حتى هي كذلك الوسط اللي كتجي ما بين هذه لابار وهاد لابار. غنهضروا على لوباسيتي. لوباسيتي مثلا انا غادي غنعطيها 10% ديال لوباسيتي. غناخدو شي لون وسط باش تبان لينا مزيان، ناخدو هذه مثلا، هذه اللي جات الوسط. غادي نعطيوها 10% ديال لوباسيتي. شنو كيبان لينا هنايا؟ كيبان لينا ولا ابيض، هو راه ماشي ابيض، يعني هو ولا شفاف، يعني ولا بحال شكل ولا ترونسبارون. غادي ناخدو شي ريكتونغل باش يبان لينا. مغاديش نعطيو الديكوراتي، غنعطيو شي كولور واحد اخر، وغادي نديرو ديسبوزيسيون نارير بلون. فوالا، شنو بان لينا هنايا؟ هذاك الديكوراتي اللي عطيتو انايا لوباسيتي 10%، ولا كيبان شنو باين؟ بين ليا هذا اللي عطيتو لاغير بلون، بين ليا هاد اللون الخضر. انا اون فوا غنحيدو هو غادي يرجع، حيت هنا هو شفاف، هو اصلا هو راه شفاف هذايا، يعني اون فوا كتحط عليه شي فورم شي كولور راه كيطلع لك هاد لا كولور اللي هنايا. انا غنشونجي هاد لا كولور باش يبان لكم اكثر. فوالا، اي كولور عطيتيه حيت هو هنايا كيبان هذا شفاف، يعني كيعطي هاد اللون اللي عطيتيه نتا هنايا. انا غادي نرجع ليه 100%،
يعني غنرجع 100%. هانتوما كيتبان لكم يعني مبقاش كيبين ليا هاد لاغيير بلون، حيت انا رجعتو 100%. ملي نقص ليه لوباسيتي كيف شفتو معايا راه بين ليا هذا، حيت هو كيبان بحال ترونسبارون، كيبان ترونسبارون. هانتوما ملي حطيتو في لاغيير بلون شتي في خارج بلون طرافاي، يعني حتى هاد اللون كري ها هو كيبان لكم هنايا يبان ترونسبارون. دابا كونترول زد، فوالا هاد ديكرادي. عندنا ديكرادي بالنسبه للفون، وغنشوفو حتى الكونتور. قبل ما نشوفو الكونتور يعني غادي نشوفو هنايا كيف تشوفو معايا عندي انا هاد انفيرسي لو ديغرادي، يعني واش بغيتيه من اليمين ولا اليسار، ولا من اليسار ولا من اليسار لليمين. فوالا كيف تشوفو معايا. بالنسبه للديغرادي عاوتاني ملي كتشوفو مع هادي علاش كيفاش يعني ملي كتكون ديجا جابت نتايا شي فورم وعطيها الديغرادي وبغيتي تشونجي لا ديغرادي، يعني ما بغيتيش بهاد الطريقه، بغيتي يجي هكا ديغرادي هوك ولا هوك، باش نرجعوا لها هذه لوباسيتي ديالها احسن 100%. كتكليكيو على لوتي ديغرادي دو كولور، فوالا كتطلع لكم هاد على شكل هذه حتى هي كتحكموا فيها بحال هنايا. ولا ما طلعتش لكم كتمشيو لهنايا مثلا، كتمشيو لهنا الافيشاج، كديروا هايا ماسكي l'annotateur de dégradé de couleur. انا غادي نكليكي هنايا وغنعاود نعطيها، ما كتبقاش كتبان ليا، ما بقاش كتبان ليا. هي مهمه بزاف يعني باش كتحكم بالديغرادي. كنرجعوا نعاودو نرجعوها، كنمشيو لافيشاج، عقلوا على افيشاج، افيشي l'annotateur de dégradé de couleur ولا alt control G. هيا رجعناها، مهمه بزاف هذه. انا علاش مهمه يعني كتحكموا فيها كما بغيتو، يعني بغيتو مثلا هاد لا كولور بغيت نسوبريميه كنجيبو هنا، انا حيدته هاهو تحيد. هذا تقدر تحكم فيه بحال هكا، هادي تقدر تحكم فيه هكا، يعني كتحكموا في الديغادي كما بغيتو. بغيتو تشونجي لا كولور بنفس الطريقه اللي درت هنايا، كدير دوبل كليك كيطلع لك النيونس ديال لي كولور، وكتقدر تحكم فيه ولا تشونجي لا كولور اللي بغيتي. عاوتاني كتجي هنايا دوبل كليك وكتشونجي لا كولور اللي بغيتي. عندك هاد الطريقه هنا كيف كتشوفوا معايا. انا اون فوا كنحط كيبان لكم واحد السهم ولا على شكل روتاسيون، تقدروا تحكموا في الديغرادي كما بغيتو، يعني بغيتوها هكايا، بغيتوها تجي هكا، بغيتو تجي هكا تجي هكا، يعني نتوما كيف ما بغيتو تحكموا في الديغرادي، يعني كيعطيكم اللي بغيتو كتبقاو تحكموا فيه. بحال مثلا انا هاد اللون مبقاش عاجبني نقدر نحيدو، كتهبطوه بحال هكا هو تحيد. نخدم غير بهاد لي كولور اللي كنحاول انني باش نبين الديغرادي. فوالا وعندكم هذه تقدروا تحكموا فيها بحال هكا الغوطاسيون، بغيتو ديغرادي على الشكل كتحكموا فيها بحال هكا، راه كيبان لكم كيتشونجا الديغرادي ما بقاش في البلاصه ديالو. ولا بقيتو هاد الطريقه بحال هكا يعني كتبقاو ديروا بلا سوري، يعني كتسيليكسيوني، راه اون فوا كتسيليكسيوني راه كيتبدل لكم الديغرادي يعني كيف ما بغيتوه، هكا ولا هكا. عندكم هاد الطريقه ولا عندكم هاد الطريقه كتجيو هنايا كتحكموا فيه، يعني بغيتو 180 درجه، 150، 135، 120، 90، 60، 45. شتي عندكم هنايا اما كتحكموا هكايا بالعبار، يعني كيجي داكشي عبار، ولا نتوما كتبقاو تحكموا فيه كما بغيتو، حيت الديكادي ماشي ضروري، المهم كتحكموا فيه نتوما كيف ما بغيتو. كتشوفوا معايا هنا ناقص 60، ناقص 120، ناقص 180. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للديكادي. وكيف شفتوا معايا هنا بالنسبه هنا بالنسبه لي تيب، هنا عندنا لينير،
غنشوفو الغاديال. غاديال كيعطيه لك بحال هاد الشكل. انا اوتوماتيكمون حطيت سميتو، كيبان لكم هاد لو بوين، يعني تقدروا تحكموا فيها كما بغيتو. فوالا كتحكموا في هذاك الديكادي كيف ما بغيتو، بغيتو تكبروه بغيتو تصغروه على حسب نتوما كيفاش بغيتو. كتجيبوه هكايا، تجيبوه هكا هكا. فوالا يعني كتحكموا فيه نتوما كيما بغيتو باش تحيدوا هذا اللون. كيف وريتكم قبيله الاحسن رجعوه باش يبان لينا الديكادي. ديو هكا، تجيبوه هكا، تعيدوه هكا. وهذه غوطاسيون يعني الديكادي ديالكم كتحكموا فيه، بغيتو ديروه هكا بغيتو كيف ما بغيتو. هذه بحال كتعاود نجيبوها هنا. حنا هاد الديكادي عندنا هنايا، كتكبروها تصغروها كيف ما بغيتو نتوما. هذه حتى هي كديوها هكا تجيبوها هكا، يا تحكموا فيها من هنا يا من هنا بحال بحال. يعني الا حركتو هنا راه كتحرك لكم حتى هذه بحال بحال. راه اون فوا نتوما كتشوفوا معايا ملي كنحركها هنا راه كتحرك ليا حتى الجهه الاخرى، ملي كنحركها انا من هنا كتحرك ليا هنا. ردوا البال، ها نتوما كتشوفوا معايا شتي. يعني كيبقى لكم الاختيار ديال الديكادي هنايا كتخدموا به يعني كيف ما بغيتو. هنا كتقدروا تحكموا فيه بحال هكايا، تجيبو هكا ديو هكايا. نتوما اللي بغيتو يعني هنا كتحكموا فيه يعني الديكادي كيف ما بغيتوه. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للديكادي. هنا كيف كتشوفوا معايا كتانفيرسي الديكادي، يعني بغيتيه بحال هكا ولا بغيتيه هكا. اون فوا اوتوماتيكمون كتشونجيه لكم. دابا غنشوفوا الكونتور. الكونتور اما كتسيليكسيونيو على هادي وكتكليكيو على هادي ديكادي، هو اوتوماتيكمون كيطلع لكم ما غيبانش. دونك غنزيد الكونتور، من الاحسن نحيد الفون باش يبان لينا الكونتور وغنزيد فيه. فوالا ها زدت فيه، غنسيليكسيوني عليه. هنا شنو كتلاحظوا؟ ملي عطيت انا الديكادي ديال الكونتور شنو بان ليا هنايا؟ هادو ما كانوا قبيله فاش ملي كنت خدامه في الفون ما كانوش طالعين، دابا طلعوا ليا حيت علاش؟ هنا حتى هما عندهم هنا هادو خاصين بلي كونتور، داكشي علاش ما طلعوش ملي كنت خدامه بالفون. دابا ملي خدمت بالكونتور عطيتو الديكادي هو اوتوماتيكمون طلع ليا هادو ديال لي كونتور. نتوما كتشوفوا معايا كيفاش كيشونجي، كيجي حتى هو زوين يعني الديزاين. فوالا كبرت باش يبان لكم مزيان. فوالا هذه اللي كنا خدامين بها في الاول. هو شوف كيفاش كيشونجي، فاش كيعطيه هنايا الديكادي مفتوح، هنا مغلوق، هنا مفتوح، هنا كيجي واحد الديكادي زوين. فوالا هاد حتى هو كيعطيه هاد الشكل، كيعطيه بحال هكايا. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للديكادي ديال الفون ولا ديال الكونتور. نرجعو الفون، من الاحسن نرجعوه لينير. نحيدو الكونتور ونخدمو بالفون، نرجعو لينير بحال هكايا. هنايا كيف كتشوفوا معايا هنايا ما شرحناش واحد القضيه اخرى. هنا هاد لو بلاسمون اون بلاسمون يعني من هنا كيف يعني لومبلاسمون. بحال مثلا انايا بغيت نحول هذه هنا، راه اوتوماتيكمون شتي ملي كنجر انا هذه راه كيتبدل، كيتشونجا لك البورسونتاج ديالها فين كانت، يعني ليسباس فين كانت هي لومبلاسمون. يعني بحال مثلا انا هذه بغيت نغير ليها لومبلاسمون ديالها، ما غتبانش.
غنعطيها 60. شوف فين مشات ليا، كانت هنا ومشات هنايا اوتوماتيكمون كتشونجا. نعطيها 100%، ها هي جات هنا 100%. انا غنعطيها 10%، ها هي رجعت هنا لبلاصتها فين كانت. اما كتخدم من هنايا ولا انت كتحكم بها هكا بلا سوغي، يعني راه اون فوا راه كتحركها راه كيتشونجا البورسونتاج ديالها، يعني الامبلاسمون، يعني البلاصه اللي كانت فيها كتغير، يعني كتحول لك من هنا لهنا ولا من هنا لهنا. اون فوا كتشونجي راه كيبان لكم الفرق. انا 60%، هذه غنعطيها مثلا 80، هذه غنعطيها 100%. فوالا، يا اما تتحكم فيها من هنا يا انت كتحكم فيها بلا سوغ. هادشي اللي كاين، نسيت ما شرحتهاش لكم. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه للديغادي. وكيف هضرنا في الدرس السابق على لي ديغادي، بغيت نجبد لو نيونس. فوالا كنا جبدناهم من هنا، عقلتو عليها في الدرس، كنت ديجا شرحتها لكم الدرس السابق. اللي ما شافش لا فيديو ديال الدرس السابق يمشي يشوفو. جبدنا الديغادي، جبدناها من هنايا. فوالا جبدو هنايا بحال مثلا هادي ديغادي، غنديرو ديال الكونتور باش تبان لينا مزيان. نحيدو الفون نخدمو بالكونتور. فوالا هادو ديغادي ديجا كاينين في اللوجيسيال، يعني اللوجيسيال عاطيهم ليك. يعني في حالة انك بغيتي تخدم مثلا ديغادي، هو راه اوتوماتيكمون عاطيهم ليك باش تخدم بهم، كيسهل عليك حتى الخدمة. وعندك ملي مثلا اختاريتي هاد ديغادي كتجي هنا تقدر تحكم فيه، بغيتي تشونجي لا كولور، تنقص لي باسيتي كيف درنا قبيله، تحكم فيه في لومبلاسمون. يعني عندك الحق انك تتحكم فيه كما بغيتي. مثلا حنا نشونجيو لومبلاسمون ديالو، مثلا هادي نقصو لها من لوباسيتي، هادي جاي نقصو لها من لوباسيتي. فوالا انا مثلا عجبني هاد، كيف تشوفوا معايا بلاتي نعاود نجبدها لكم. فينيتر نيونس ديغرادي. فوالا كاين بزاف ديال الديغرادي، ضروري تسيليكسيوني على الفورم عاد كيعطيكم الديغرادي. فوالا يعني كاين بزاف ديال الديغرادي هنايا بزاف، يعني راه اللوجيسيال موفر لك دير لي ديغرادي باش تخدم بهم، كيسهلوك على حتى الخدمه. وبالنسبه مثلا انا عجبني هاد الديغرادي، غادي نعطيوه في الفون. انا عجبني هاد الديغرادي وبغيت نحتفظ عليه بلا ما نبقى نمشي عاوتاني تمايا نجبدو من هنايا ونبقى. بغيت انا يبقى ليا هنايا كيف قلت لكم ديك الدرس السابق كيف شرحت لكم. اما كتجلسي من هنايا، بغيت نحيدو، اما كتجلسي من هنايا وكتجرو هنا، هو اوتوماتيكمون كيطلع لكم هنايا، ولا كتجلسي هنا وكتجر، ولا كدير نوفو كيف شرحت لكم. راه ديجا اللي ما شافش الفيديو السابق يشوف النيونس. هنايا كيف كتشوفوا معايا، هنايا نيونس كدير نوفو. مثلا انا الديغرادي بغيت نحتفظ بيه، تكتب عليه ديغرادي 5 اكزومبل، ندير اوكي. صافي كيبقى لك هنايا ها هو مكتوب عليه ديغرادي 5. وكيف قلت لكم لا بغيتو تسجلوه راه كتجيو هنايا وكديروا انغوجيستري لا بيبليوتيك دو نيونس سو اي. هذه الا بغيتو، حيت لا ما سجلتوش، بحال مثلا انا عجبني هاد الديغرادي وبغيت نبقى ديما نخدم به، يعني ما نبقاش كل مره نصايبو ولا نقادو ولا شي حاجه غيضيع ليا الوقت، خاصني نسجلو. حيت لما سجلتيش كيف قلت لكم في داك الدرس راه غادي يمشي لكم. راه واخا كيبان لكم دابا هنا، راه اون فوا تسدو لوجيسيال وتعاودو تحلوه ما غتلقاوش، كتلقاو غير لي كولور الاساسيين اللي كيبقاو ديال نيونس هما اللي كيبقاو هنايا، ما غاديش تلقاوهم. يعني خاصكم تسجلوا، راه وريتكم الطريقه كيفاش كتسجلوا. كتجيو هنايا كديروا انغوجيستري، صافي هو اوتوماتيكمون راه كيتسجل ليك. يعني فيما كتبغي تبغي هاد لاكولور تخدم ليه راه كتلقاه مسجل، غيبقى دائما. راه وريتكم كيفاش تسجلوا في داك لا فيديو. الناس اللي ما تفرجوش في لا فيديو ديال نيونس يرجعوا يتفرجوا فيه، حيت هذا تقريبا بحال قلتي سلسله ديال تابع لهذا. اللي ما تفرج فيه رجع يتفرج في لا فيديو
عادي يجي يتفرج في هذا الدرس هذا باش يفهم هكا، باش يعرفني علاش كنهضر، حيت هادو ديجا شرحتهم في الدرس السابق. هادشي اللي كاين بالنسبه لو ديغرادي. يعني مهم، يعني كينفعك بزاف لي ديغرادي. كيف قلت لكم كتجبدوه من هنايا، هاي الديغرادي، ها انت راه عندك كاتالوج ديال لي ديغرادي. هنا راه تقدر تخدم بيه بزاف. هنا كيف كتشوفوا معايا راه كاينين لي ديغرادي على حسب السوجي اللي خدام فيه نتايا، ولا على حسب البروجي اللي خدام فيه نتايا. اون فوا كدير هنا كتكليكي على السهم كيعطيك هنا لي ديغرادي كيف تشوفوا معايا. هو راه كيسهل عليكم الخدمه بزاف. هذه لي ديغرادي هنايا. ولا بغيتو تشونجيو شي حاجه فيه، راه كتشونجيو كتبدلو داكشي اللي بغيتو. بحال مثلا معجبكمش هاد اللون بغيتو تغيروه، راه كتغيروه. وفي الاخر ملي كتغيروا داك لا كولور مثلا سميتو، حيت نتوما اللي قاديتو وعجبكم داك الديكالي راه كتسجلوه. هادشي اللي كاين، ووريتكم كيفاش تسجلو. فوالا، هذا هو الدرس ديال اليوم ديال الديكادي. كنتمنى تكونوا استفدتوا منه. كيف دائما ما كنبغيش نطول لا فيديو باش ما يجيكمش طويل بزاف وباش ما تملوش. واللي عنده اي تساؤل يخليه لي في الكومونتير غنجاوبو. وما تنساوش بلي لايك، ما تنساونيش بلي لايك والبارطاج. وكنتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. يلا، السلام عليكم.